بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسبب الأسباب، يا بارئ حبيبي يا رحمن، يا مالك يا قدوس يا سلام. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز يا جبار، يا متكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. اللهم ارحمني فأنت خير الراحمين، وارزقني فأنت خير الرازقين، واغفر لي فأنت خير الغافرين، وانصرني فأنت خير الناصرين. اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. يا مسبب الأسباب، يا بارئ حبيبي يا رحمن، يا مالك يا قدوس يا سلام. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز يا جبار، يا متكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. اللهم ارحمني فأنت خير الراحمين، وارزقني فأنت خير الرازقين، واغفر لي فأنت خير الغافرين، وانصرني فأنت خير الناصرين. اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق
وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة.